مهمة، واكو شغلات يعني تصير لا على البال لا على الخاطر، فلازم انت تعرف السوق، فاكيد مهم. لا ضد، أنا من هاي الناحية ضد. اكو شغلات اخرى للاطفال انا اقدر مثلا اعلمهم، بس الانترنت لا، الانترنت عالم، فاكيد مو بيد الاطفال. لا معه. المرأة لازم تواجه المجتمع بكل الحالتين، سواء شيء سلبي او ايجابي او صعب او سهل، لازم تواجه هذا الشيء. اذا كان غلط لا ضد، اكيد ضد. ضد. اطفال موبايل حسب العمر، يعني حسب، بس اني هم اكون ضد. يعني الطفل كلش للموبايل مو حلو، بس اذا هو كان يطلع خارج البيت لا اكيد معه. ضد، ما احب. انا بالنسبة لي احكي يعني هو إله شغله الخاص، ما له علاقة بامور البيت اللي هي تستوجبها المراة. ضد. هاي يعني اعتبرها شغلات المراة والزوج هي تحل بيناتهم، ما افضل بان الاهل يتدخلون. مع. انا ما احب السياسة، اكيد ضد. صح، مع. ضد، لان انا اعتبره حرام، والله انطانا الشكل ما يصير من غيره. لا مع. مع. Profile. عطارد. عبد الواحد عزيز، رفع الأثقال، سنة 1960. حسام. شهباء حلب. يلد ولا يبيض، يطير بلا ريش. شنو يلد ولا يبيض؟ الخنساء. جابر بن حيان. خوارزمي. التل. ورث، احنا نصيح لها بالبيت انتيكه.